السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم لقاءنا مميز لأخونا سامان في السليمانية في كردستان العراق، مربي معروف على مستوى الطيور البرية وطيور الكناري. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ حي مبارك. احنا اليوم سبحان الله ما كنا مستعدين للتصوير، لكن من جينا ما شاء الله محميا او اللي نسميها غرفة لا ما شاء الله، هي يعني غرفة مميزة بها انواع الطيور البرية من السيسكن الاحمر، بها الكناري الواتر سلاجر صح؟ نعم. بها شنو بعد؟ ريد فاكتور. ريد فاكتور. بها شنو بعد عندنا؟ السيسكن عفوا الحسون الاسود ولا السيسكن الاسود؟ السيسكن الاسود حساسين طفرات ما شاء الله. ممكن نتمشى وياهم ونسولف عليهم ان شاء الله. السلام عليكم استاذ سامان. حبيبي شلونك عيوني؟ حبيبي. الله يسلمك. الله يسلمك. استاذ سامان، شفنا عندك هنا ما شاء الله مجموعه طيبه ومميزه من الطيور، واللي شد انتباهي هنا هو الاقفاص. هاي الاقفاص صناعه محليه يدويه لو استيراد؟ هاي الاقفاص صناعه يدويه انا بيدي مشتغلهن. نعم. وانصح كل مربي يعني يكون يعني يسوي اقفاص مثل هذني له، يعني مو شرط الا انه يكون القفص ماله اوروبي او قفص يعني تربيه الطيور بيد المربي مو بالاقفاص. نعم. اي قفص يعني 50 سنتيم يكون عرضه كافي لزوج الطيور. ممتاز. وهاي مجارير هذه؟ هاي مجارير ما شاء الله. وبالارضيه خشب مال ارضيه حتى يمتص رطوبه. بالضبط. يعني هاي يستخدم موجوده لعده شركات بدل الجرائد، اكو يستخدمون جرائد. هاي تكون افضل لانه معالجه كيميائيا. جميل. اي تسهل امور هواي المربي، يعني انت وين يوميا تنظف المجارير، وين بالشهر مره تنظفها. ممتاز. يعني ممكن الانسان يصنع بايده، ماكو داعي الا استورد او الا ادز فلوس الى المحافظه الفلانيه او المدينه الفلانيه بالضبط. يصنعوا لي. بالضبط. هذا بلاستيك فوم يعني متوفر بكل البلدان وبكل مكان متوفر. نعم. ايش قد هذا في قد؟ 10 مليون. 10 مليون. 10 مليون. وهاي من تشتريها؟ هاي انا اخذتها من تركيا. يعني جابوا لي اياها. اكو شركات هنا بالعراق هم كان اكو شركات موجود متوفر محليا؟ حاليا متوقفين. كان باربيل اكو شركه للاخ دلاور اي نعم يسوي اقفاص من هذني، وعادي يعني كان يسوي من هاي الواجهات حسب الطلب. نعم. ما ادري عاد بالمستقبل ناوي او لا. هو ان شاء الله. استاذ كاك دلاور يسمعنا هسه. هنا بالنسبه للطيور اللي تربيها اغلبها طيور بريه صح؟ بالضبط. طيور بريه فصيله السيسكن. يعني هسه هذا شنو هذا؟ هذا سيسكن اصفر ماجلان. نعم. هاي اناثن. حلو. بالضبط. زين. هنا هذني سيسكن احمر كلاسيك. جميل. اناث هذني. زين. هاي هم اناث. الاناث هذه؟ هنا ذكور اصفر باستيل. حلو. هذا اصفر باستيل اسمه؟ بالضبط. وايش وقت يبدي موسم تكاثرهم؟ موسم التكاثر بيد المربي، الافضل انه يكون برا بيع، بس انت شوفة ما توفر الجو ربيعي يعني من ناحيه الرطوبه والحراره تقدر يعني تجهز طيورك وتنتج، بس تاخذ بالحسبان انه طيورك يرتاحن يعني بعد القلش. اللي هو بالصيف؟ اكيد بالصيف القلش. الخريف والشتاء من تقدر تريحن، بعدها بيد المربي يعني هو يعرف اعرف طيوره. حلو. هذا شنو هذا؟ هاي سيسكن كلاسيك احمر غني ذكور. ليش هذا هيك راسه يعني؟ هل هو بسبب القلش لو يتعاركون لو؟ لا مرات من تخلي كم ذكر سويه يعني او كم انثى سويه يهلسون واحد بالله يتعاركون. وهذا هنا عندنا هذا كناري ريد فاكتور. ريد فاكتور. بيهن تنزيف وبيهن شيمل. جميل.
هذا محلي لو لا هذا اوروبي. استيراد؟ ان شاء الله بالمستقبل يعني ننتج من عندهم. ان شاء الله ربي يوفقك بيهم. هذا كله نفس النوع؟ هذا كله نفس النوع. هذا وتر سلاجر بلجيكي. جميل. طيور الاخ حيدر من المانيا. حيدر السالم ابو مريم. ابو مريم. هذا كله نفس الشيء. عندنا هنا ليش هذول فاصلهم؟ ليش عازلهم؟ هذا ذكر هجين بين السسكن الاسود والسسكن الاحمر الباستيل. هذا يعني من انتاجي. ما شاء الله تبارك الله. ناوي هالسنه يعني اشتغل عليه. هذا هجين سسكن احمر وكناري. ما شاء الله. هذا يعني هم يطلع صوت عادي يعني يسوي؟ يغرد اكيد. ما شاء الله. ما شاء الله. هذا الثاني هم هجين سسكن وكناري. ما شاء الله. وينتجون كمية لو عدد محدد؟ لا هو بعد حسب المربي يعني الانثى بيض 4-5 بيضات يعني. ويكونون عقيمات؟ لا مثل منتج بالضبط. جميل. الذكور منتجة 70 إلى 75%، الإناث فد 40% تقريبا. اها اي نعم. هاي نحكي على الهجين. الهجين. زين. وهذا هنا الواتر سلاجر. هذا مال حيدر السالم. بالضبط. هنا اكو اناث هجينه من السسكن الاحمر والكناري. تبارك الرحمن. الوان غريبه. بيها كناريات من يعني ناوي ازوجهن ويا السسكن. سبحان الله. هاي شنو الالوان؟ شو اسمه؟ كناري فايو، وبيها كناري باستيل موزايك احمر بس ما اعرف الصبغه زينه. سبحان الله تبارك الله. الوان مميزه سبحان الله. ليش بيهم قسم ناعم وقسم خشن؟ الناعم هجين زين. يعني هو حسب الانثى. يعني مثلا جينات تاخذ من الذكر او من الانثى. اكو اناث اثنين من يعني اكثر شيء حامله صفه الكناري. نعم. حجمها طالع كبير. زين. هسه التزاوج الذكر يكون سسكن لو الانثى تكون سسكن؟ لا الذكر سسكن بالضبط. والانثى كناري. بالضبط. تزاوج انثى كان سسكن وذكر كناري صعب يعني ما يجي. زين. هنا هذني اناث خلينا نقول ما سسكن باستيل. نعم. وهذا شنو هذا الاسود؟ الاسود انثى سسكن اسود. سبحان الله. هذا الانثى السسكن اسود. السسكن وين منشأ عادة يعني؟ اكو هواي انواع. اكو بوليفي، اكو مكسيكي، اكو فنزويلي، بس الاذن الناعمات اغلبهن الفنزويلي يعني متوفر الفنزويلي. وهذا نفس اللي شفناه قبل شويه الاحمر؟ سسكن احمر باستيل. ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك لك بيهم. وش وقت عادة التزاوج يكون؟ التزاوج يعني قلت لك حسب رغبة يعني المربي. عادة بصورة عامة الناس كل الطيور الافضل انه يزوجن بالربيع، بس تبقى يم المربي يريد اي وقت. ممكن يوفر الحرارة الرطوبة. يكون يعني يحافظ على درجة الحرارة بهاي الفترة. نعم. اللي يزوج بيها والرطوبة عادي يعني يقدر ينفع. عاشت يديك. وهذا السسكن الاصفر صح؟ عدة انواع بيها. ذني ذكور. شو الفرق هسه هذا الاسود شنو فرقه عن الباقيين؟ هذا اللي يكون ظهره اسود. اللي ظهره اسود نوع من عند المكسيكي، سسكن مكسيكي. ونوع شوي اكو صدره سواد، هذا صدر اسود. نعم. بطن اصفر العفو. اكو بين سسكن باستيل ذكر الى ذكرين، وسسكن ماجلان. ما شاء الله تبارك الله. هذا هنا هذني كناري لون، هذا ايزابيل احمر. ايزابيل. ما شاء الله طبعا. تبارك الرحمن. الله يبارك لك بيهم يا رب. الله يبارك لك بيهم. السلام عليكم. اليوم ذكرنا بالفيديو بالجزء الاول انه الطيور الواتر سلاجر جت من يم حيدر. بالضبط. واليوم احنا في حيدر السالم زرنا استاذ سامان في السليمانيه، وحبينا نسوي مفاجاه ونشوف راي ابو مريم. الله يرضى عليك. بالموجود هسه احنا زرنا استاذ سامان وشفنا الاقفاص والترتيب. شنو رايك استاذ حيدر ابو مريم، وشنو
رأيك من ناحية التصاميم، هل هذه الأجواء مناسبة كغرفة للتكاثر الطيور البرية؟ تفضل. أول شيء السلام عليكم، شكرا جزيلا بضيافتك الكريمة، بضيافتك طبعا ضفتنا جبتنا بالمحمية مالتك وتشرفنا بوجودك وشوفتك إن شاء الله. أولا ما شاء الله عليه، يعني الطفرات جميلة جدا اللي عنده، طيور جميلة جدا، المستوى جميل. والصراحة يعني بعض الطيور ما كنت أتوقعها موجودة يعني في العراق، لأن بعض الطيور يعني كتحكيم دولي يعني تجيب 100% فوق 90 نقطة، هاي كتحكيم. كجودة ما شاء الله تعالى يعني جودة عالية، نظافة. ومع العلم احنا شيدنا على الأخ سامان شو ما يقولون على والله مفاجأة، يعني مفاجأة ما حبيت يعني أذكر هذا الشيء واتصل عليه. فما شاء الله عليه يعني كنظافة، نسبة الرطوبة، نسبة الضوء، حجم الأقفاص اللي عنده يعني للتكاثر. هذا جيدة للتكاثر؟ جيدة جدا، يعني من ناحية السيسكن ممتاز، ومن ناحية الكناري ممتاز أيضا. يعني السيسكن يحتاج 40 سنتيم إلى 60 سنتيم، ممكن يتزوج هذا السيسكن حسب السيسكن، بس يتضبط هذا الشيء. ومن ناحية الكنار هم ممتاز من 50 إلى 60 سنتيم هم هذا الشيء كافي. من ناحية شو ما يقولون هجين الكنار أو مع الهجين السيسكن، صراحة طيور جميلة جدا. وعشقت هاي الألوان وعشقت هذا الميكس اللي مسويه هو، لأن تشوف جودة الطير الصراحة، وجودة الطير يعني تبين من نظافة المكان ونظافة المربي نفسه. فما شاء الله عليك يعني صراحة أتمنى كل جميع المربين، أنا أفرح إذا أشوف هذا الشيء صراحة. يعني أنا أول مرة أزورك السليمانية، وإلي شرف أشوف باقي المربين عندهم هذه الإمكانية، وعندهم هذه الطيور، وعندهم هذه النظافة الصراحة. لأن مثل ما تعرف يعني النظافة لها دور كبير في التفريخ وتجهيز الطيور. أبو مريم، فد نصيحة لمربي الطيور البرية وطيور الكناري بالذات المبتدئين، وراهم نصيحة للمحترفين. والله أول واحدة للمبتدئين. أول شيء أنصح المبتدئ إذا يشتري طيور نظيفة، يعني أهم شيء ما يشتريها طيور لملوم شو ما يقول، يعرف الطيور منشأها منين جاي، هذا شيء ضروري جدا. وبعض الأخوان يربي طيور، يبلش تربية الطيور أسبوعين يقول لك ما بيضت، يترك ويدير وجهه ويروح وبعد ما له واحد. فلهذا السبب يعني صبر ويا الطيور، تعطي الطير حقه، تعطي الطير حقه من ناحيه الاكل والنظافه. يعني مو معناه تعطي اي اكل ويقول لك خلاص لازم يجهز الطير الفيتامينات الكامله. وشويه واحد ويسال، ممكن يسال بعض الاخوان اللي موجودين يعني بالجروبات هالايام، يعني اي واحد عنده جروب بالفيسبوك يقدر يتواصل ويا الاخوان والمربين. زين، وين المحترفين؟ والله المحترفين يعني انا مثل ما قلت لك يعني افرح اذا اشوف الجودة تجي للعراق، الجودة النظيفة تجي للعراق، أو الجودة النظيفة موجودة عند المربين أجمعين. فأنصح للمحترفين، أنصح ينطون حق الطير عند الأخوان الباقيين. يعني للمبتدئين تقصد؟ للمبتدئين، يعني بعض الأخوان يتصلون علي يقول لي هذا ما ينطيني المعلومة الصحيحة، هذا ما ينطيني المعلومة الصحيحة، وهذا ما ينطيني المعلومة الصحيحة. يعني مرات أشوف أبسط شيء، أشوف البذور المستنبتة الموجودة عند الأخوان، يعني هواي اشياء تصير غلط بها اكيد. وبعض الاخوان عندهم هم مشكله بالبذور، او بالاحرى بالميجا بكتيريا او بكتيريا الامعاء، او الفطريات عند الطيور، لان جايه من سبب غلط في تحضير البذور المستنبته. ممتاز. فيعني ما فيها شيء، اذا انا معلومتي انطي اياها له وانا هو يعطيني معلومه بها، يعني ماكو احد، ماكو بروفيسور نازل يعني من الفوق. فبالعكس انصح الاخوان، لان هذه مهما يكون هاي احنا حبنا للطيور، لهذا السبب نسوي هذا الشيء. فلهذا السبب يعني انصح الاخوان ينطون المعلومات الصحيحه لبعض الاخوان، يساعدوهم على مود مو معناها انا بصير اول واحد هو يصير اول واحد. ولازم اهم شيء طبعا انه تكون المعلومه صحيح، من الناس ثقه هم اكيد المبتدئ، لانه صارت المشكله انه يخلي لك صوره بالفيسبوك ويقول لك والله هذا الطير او هذا لون البراز مال الطير، شنو رايكم؟ وتبدي كل الناس تفتي
هذا يقول سالمونيلا، هذا يقول كوكسيديا، هذا يقول ديدان، هذا يقول راح يموت، هذا يقول ما بي شيء. فلازم يكون الشخص الصحيح، تسأل يعني شخص مربي محترم محترف. بالضبط الخبرة لها دور. اكيد. واللي يعني عندي اعوذ بالله، اما اذا واحد عنده مشاكل بامراض الطيور، اذا يجي له دواء خليه يجربه اقل شيء اسبوع كامل. مو معناه يعني مثلا تعطيه دواء للطير مريض تجربه ساعه ساعتين ويقول لك الطير ما في شيء. هو لازم اقل شيء الكورس من 5 ايام الى 7 ايام، يعني لازم تجرب وبعد 14 يوم ممكن بيومين يطيب الطير. اي بس لازم يرجع احتمال، لازم يجرب هذه العمليه. يعني يرجع فممكن يعني ممكن تحاولون يعني صبر بالتمرين. الكورس كامل يعني هذا اهم شيء. اجباري، شيء اجباري. ان شاء الله اتمنى من صميم قلبي اجي ان شاء الله في اليوم، اجي هنا احكم الطيور، والي فخر ورفع راس الصراحه لما يشوفون جميع المربين مثل الاخ سامان. والله شيء فرحني، يعني ما كنت اتوقع هذا. والله انا من صراحه اجينا مفاجاه ما شاء الله تبارك الله. يعني الله يبارك لك برزقك. يعني 100% بعض الاخوان موجودين همين بالعراق بهذا الشيء، وهواي عالم مربين شيء غرفهم حلوه، وهواي عالم ما يريدون يراوين حلالهم شيء اكيد يعني. فاتمنى ان شاء الله من صميم قلبي بان العالم تكبر والمربين يكبرون، وهذا المجال هم يكبر. لان تعرف اذا انت ما تعطيني المعلومه، انا ما اعطي المعلومه لغيري، العالم ما راح توسع، يعني راح يكبرون ما راح يكبرون. بالضبط. فان شاء الله توفيق لجميع الاخوان وفرصه سعيده. لقائك ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. ونتمنى، وشكرا جزيلا لابو عبد الله العراقي على هذا الفيديو. اشكرك حبيبي ابو مريم، ومشكور استاذ سامان. الله يبارك بكم ويحفظكم ان شاء الله. وشكرا جميعا، وشكرا جزيلا لجميع الاخوه المشاهدين. تقبلوا تحياتي اخوكم ابو عبد الله العراقي من السليمانيه في كردستان العراق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.